القلب للأحباب متسع، ما فرق البعد من في الحب قد جمعوا. نامت على كتف الآباء أعيننا، وما حصادهم إلا الذي زرعوا. يا واضعين على هذا الفؤاد يدا، يوصيكم الله يوصيكم الله يوصيكم الله في الأولاد فاستمعوا. بسم الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا برحمتك يا أرحم الراحمين. أيها الإخوة الأكارم، نمضي وإياكم في برنامج يوصيكم الله في أولادكم. هذا البرنامج نطل به على حضراتكم في كل يوم من أيام شهر رمضان المبارك بجانب من جوانب تربية الآباء للأبناء. اليوم أتحدث عن غياب الآباء عن الأبناء، الغياب بداعي السفر أو سببه الأزمة التي عشناها، أو الغياب. أتحدث عن الغياب، ربما الغياب الجسدي أو الغياب الروحي. قد يكون هناك أب موجود في بيته ولكن غائب بعقله وغائب بفكره وغائب بوجدانه عن أولاده. أبدأ بالغياب الجسدي. هذا الغياب يكون بداعي السفر من أجل الرزق، الغياب لحاجة. الثاني ضيع الأول، الغياب عن الولد لحاجة. غيابك عن أولادك من أجل المال، كسبت المال وضيعت الولد. أسرة بلا أب إنما هي ريشة في مهب الريح، وينشأ ناشئ الفتيان منا على ما كان عوده أبوه. إذا غاب الأب ماذا بعد؟ الأم قد تستطيع أن تربي وترعى الأولاد في البدايات 5 سنين فما دون. متى ما كبرت سنه يحتاج إلى أب. حتى في سن السنة والسنتين والثلاثة والأربعة يحتاجون إلى الأب. النصيحة، كل النصيحة تأتي إلي استشارات أنه أب يريد أن يسافر كذا، أقول له إما أن تسافر مع عائلتك مع الزوجة والأولاد، وإما أن تبقى معهم. الرزاق هو الله عز وجل. كم من الآباء دفعتهم الظروف، أنا لا أقول الإنسان هو اختيارا سافر، دفعتهم الظروف لأن يسافروا، ولكن لم يستطيعوا أن يلموا شمل أولادهم. ما هو الحل؟ يجب أن تسعى جاهدا أن تجتمع مع أسرتك، لأنك مهما كسبت من الرزق ومن المال الوفير ومن الإقامات ومن جوازات السفر ومن الجنسيات، كلها هذه ضعها في كفة الميزان الأول، وضع الكفة الثانية هو أنك خسرت أولادك. هل تعلم أيها الأب الكريم أن بنتا من بناتك كان عمرها 13 سنة 14 سنة؟ أتكلم لكم عن نماذج حية رأيتها بأم عيني. صار له مسافر 8 سنين، صار عمره 17-18 تتزوج. لم يعرف صهره إلا عن طريق وسائل التواصل. تزوج صهره ابنته، ثم أنجبوا ولدا، ذاك الرجل صار جد وأتى له ذرية، وهو في واد وهو في مكان، وأولاده وأحفاده في مكان آخر. أولادنا بحاجة إلينا أيها الإخوة الكرام. الولد ولو صار شابا، أقول الولد الابن، يحتاج كل يوم إلى 100 أمر و100 نهي. إذا كان الولد لا يقوم إلى الصلاة إلا إذا اصطبرنا عليه، معناته نقول له 10 مرات على كل صلاة، كل يوم 50 أمر، هذا فقط في الصلاة.
نقول له مثلا كل بيمينك، ونقول له هل درست، لماذا تأخرت. هذا الولد الذي يتأخر عن البيت، هل تظن أن أمه التي تجلس أنت في الشرق وهي في الغرب أو العكس أنها تستطيع عليه وقد صار أطول منها؟ لا. لذلك نداء إلى الآباء ألا يتركوا أولادهم وأن يعودوا إليهم. أنت أيها الأب الكريم، يا من أنت في الغربة، يا من أنت في بلاد لا أعرف أين هي، في بلاد الشمال أو الجنوب، في بلاد البرد أو الحر أو القر، عد إلى أولادك واجمع شملهم وتدارك ما يمكن تداركه في تربيتهم، لأنها أيام أيها الإخوة الكرام. كبر الأولاد، هذا الذي تركته وهو ابن 10 سنين صار عمره 18 سنة الآن، يعني ما هي إلا أيام وسوف يتركك، وربما تكون له قدوة سيئة في أن يترك بلاده. هذه بلادنا، يجب ألا نتركها وأن نعود إليها وأن نعمرها بحضورنا، وأن نعمرها بتربية أولادنا، ونعمرها بأن يحبوا بلدهم، هذه البلاد التي قال عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم بارك لنا في شامنا. أيها الإخوة الكرام، إن الغياب الطويل عن الأولاد يؤدي إلى انحرافهم. قصص التعاطي والمخدرات والفواحش ما ظهر منها وما بطن تبدأ برفاق السوء، وتبدأ بالدخان وبالنرجيلة، وتبدأ بعدها ربما يعني شرب الخمر، وربما صاحب الفتيات، وربما ارتكب الفواحش وعمره لم يتجاوز 17 عاما. لماذا؟ ليس هناك رقيب. الرقابة أيها الإخوة الكرام، الرقابة. أيها الأب الكريم، ابنك لا يريد مالا وفيرا، أنت ترسل له مال، هو لا يريد مالا وفيرا، يريد أبا يضمه، كما تحدثت بالأمس عن العطف والحنان. أب يأخذ بيد ولده ويذهب إلى صلاة الجمعة، ويذهب إلى صلاة التراويح. يريد أب يجلس معه على مائدة الإفطار في رمضان ويوجههم ويتحدث معهم يعني الكلام المفيد، ويتحدث عن بلده، عن أقاربه، عن جده، يحدثهم بما يدخل السرور عليهم. أبناؤنا إن تركناهم وغبنا عنهم انحرفوا. هل الآن هذا الغياب الجسدي، هناك غياب روحي. الأب حاضر موجود ولكنه لا يتابع، تاركهم، يعني لا يعود إلا في وقت متأخر من الليل، يسمر مع رفاقه، كل يوم عنده شدة وكل يوم عنده لعبة طاولة. هو زهق من الحياة، ولكن كأنه لم يتزوج وكأنه غير مسؤول. أنت تعلمهم من حيث لا يدري أن الحياة يعني إنما هي خبط عشواء. تعلمهم من حيث لا تدري أنه تتركه يفعل ما يشاء. الآن صحيح أن الغرفة مغلقة والولد بداخلها، ولكن خرج بروحه. الآن تستطيع الفتاة أن تصور نفسها وأن تصور جسدها عن طريق مكالمة الفيديو، وأن تراسل شاب، لأنه ليس هناك رقيب وليس هناك حسيب. أيها الأب، يا من عندك أولاد، التربية عملية شاقة أيها الإخوة الكرام، لكن أجرها كبير عند الله. بدك أنت تستنى حتى أنه يعني يبلغوا معك سن الرشد وسن الوعي وسن الإيمان حتى يدعوا لك: رب اغفر لي ولوالدي، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. تعاب 20 سنة، ولكن 40 سنة اللي حتعيشهم، إذا كنتك تعيش 60 أو 70 50 سنة، كلهم حيكونوا عطاء بعد منها، رضا ومحبة. ويوم القيامة إن الرجل لترفع درجته يوم القيامة باستغفار ولده له. غياب الأب سوف يؤثر على المستوى الدراسي. أيها الإخوة الكرام، كان الأسرة في دمشق في أيام قد خلت، البيت كان يكون غرفتين أو 3، كان بعض
أذكر عن بعض العائلات يكون عندهم غرفة واحدة لكن عندهم أب وأم حريصين موجهين مبدعين في التوجيه، يخرج منهم الطبيب والمهندس والحقوقي ورجل الاقتصاد والتاجر والإنسان المتألق في أعماله، لأنهم وجهوهم نحو الخير ونحو القيم ونحو الإبداع. إذا كنت غائبا من يوجههم؟ هل تعلمون أنه الآن ولد من أولادنا يصل إلى الثالث ثانوي يعني البكالوريا بينجح ما بيعرف شو بده يختص، ما بيعرف. ليش؟ لأنه لم يكن هناك من يوجهه. هذا إن نجح. صارت الآن في هناك موضة جديدة بيقول لك عم يعيد ناجح ويعيد. أنا لم أسمعها في تاريخي الماضي. الإنسان خلص مبدع دائما في ازدياد العلم إرغام العدا وجمال العلم إصلاح العمل، دائما إبداع مع إبداع. أما الرسوب وأما الرجوع إلى الوراء، إذا رأيت إنسان يعني فاعلم رأيته مثلا متراجع فاعلم أن يعني هناك خلل في التربية، والخلل إنما يكون بغياب الأب أو الأم. الأب والأم، أقول كمان الأم، لكن الغالب هو غياب الأب. إذا كان هناك غياب أم من أجل يعني لا سمح الله أن يكون هناك طلاق أو هناك انفصال، الأم حريصة عندها حنان أن تكون بجانب أولادها. وأنا أوصي الأم لا تترك أولادها مهما كان السبب. أنا كنت أسمع عندما كنا ندرس القانون أنه الأم لا تترك أولادها، تقول هذه الكلمة: كرمال عين تكرم مرجع عيون، كرمال عيون أطفالي. يعني لا أفرط بهذه المؤسسة، هي مؤسسة إيش؟ البيت. أيها الإخوة الكرام، الأب مثل الطبيب الجراح. احفظوها أيها الآباء. هل يستطيع طبيب جراح يقوم بعملية جراحية أن يأخذ استراحة نصف ساعة وقلب المريض مفتوح؟ مستحيل. إنه يريد أن يتم العملية الجراحية، غيابه مو نصف ساعة، 10 دقائق 5 دقائق، ودقيقة واحدة يمكن أن يؤدي إلى كارثة. لذلك كان السلف الصالح من الآباء والأجداد لا يذهبون لا إلى الحج ولا يذهبون إلى أي مكان ولا ولا يسافرون حتى يبلغوا أولادهم مبلغ الرجال والفتيات مبلغ النساء. بعدين يقول لك هلا الآن يعني أديت الرسالة وبلغت الأمانة ونصحت أولادي، وهلا أنا الآن يعني بقدر إنه سافر وبقدر إنه روح وبقدر إنه إجي. تزوجوا، الله يكتب لهم الخير وعرفوا الحق ولزموه. أيها الإخوة الكرام، غياب بعض الأمهات قد يكون يعني إرادي وقد يكون قسري. هلا الأم أيضا عندما تغيب عن بيتها، يعني في أمهات يعني عندهم برامج كل يوم تذهب هنا وتأتي إلى هنا، حتى ولو كان للعلم. لو كانت الأم مدرسة وأستاذة والهي، أولى الناس بك هم أولاده، هم الأولاد اللي أنجبهم رحمك. هؤلاء هم أولى من كل الناس. هؤلاء طعامهم وشرابهم وكساؤهم والعطف عليهم والحنو عليهم ومتابعتهم ومراقبتهم. الآن أيها الإخوة الكرام، كان الإنسان يطلع ويسكر الباب ويحط الأولاد في البيت. أولاد يعني أسوأ ما يفعلوه ربما يعني يستعملوا الكرة ويكسروا شيئا أما الآن يدخل إلى شبكة عنكبوتية. أقول لكم يعني نسمع قصص وحكايا، الولد يصور جسده، يستطيع أن يدخل إلى غرف إلكترونية. لذلك المتابعة الحثيثة. أيتها الأم، إن كان غيابك إرادي فعودي إلى حرصك على تربية الأبناء، وإن كان قسري بسبب طلاق وعدم تفاهم بين الزوجين كما قلت لكم، يعني الأولاد يستحقون من أمهم التي أنجبتهم أن تضحي من أجلهم ومن أجل تربيتهم. صار عمرهم هالعمر، لا تتركيهم من أجل يعني عدم تفاهم. بالعكس، يجب أن يتدخل أهل العقل وأهل الفضل من أجل أن يجمعوا الوئام بين الزوج والزوجة وألا يتغيب. ليس منا من فرق. أيها الأب،
حذاري أن تكون سبب في الفراق، وأيتها الأم حذاري أن تكوني سببا في الفراق. ليس منا من فرق، لا بين المرأة وزوجها، ولا بين الأم وأولادها، ولا بين الأب وأولاده. يعني الفراق صعب أيها الإخوة الكرام، والغياب صعب أيتها الأمهات الكريمات. اليوم سلطنا الضوء عن غياب الأب عن أولاده لغير حاجة. قد تكون الحاجة حاجة المال، ولكن لو وضعنا يعني ما حصلت عليه من المكاسب كما قلت لكم، يعني أخذت فيزا وأخذت راتب جيد وتعيش في مكان ليس فيه نزاعات، ومثل ما بيقولوا عم يجي الكهرباء عندك وعلى 24، لكن وأخذت جواز وأخذت جنسية. طيب والمقابل يعني خسرت الأولاد. هذا التواصل والتليفون ولي بنتك تزوجت وصار عندها أولاد وأنت قاعد لي في بلاد الغرب. إلى متى؟ إلى متى؟ أنا أقول لك كل إنسان لو حصل مكاسب الدنيا آخر شيء يشتهيه في هذه الدنيا أن يدفن في تراب وطنه. فلنعد إلى بلادنا، ولنعد إلى أوطاننا، ولنعد إلى أبنائنا، ولنتابع المسيرة، ولنتدارك ما فاتنا من خير. هذه بلاد، وخاصة نتحدث يعني عن الشام. الشام هي يعني محط دعاء النبي عليه الصلاة والسلام: اللهم بارك لنا في شامنا. رجل يعني طلب من النبي صلى الله عليه وسلم أنه بعد وفاتك يا رسول الله خير لي المكان. قال: عليك بالشام. لا نفضل أي مكان على الشام، وبالأخص إذا كان أولادنا موجودون فيه. قلنا هناك كراهية في الاغتراب عن الأهل لغير حاجة، وقلت أن الغياب المتكرر، حتى السفر بالنسبة للآباء أيها الإخوة الكرام، إذا سافرت وانتهت مهمة سفرك يوم الخميس المساء، لا تأجل للسبت، تعال الجمعة الصبح. أولادك بحاجة إليك، إلى محبتك، إلى نظراتك. بعدنا عن أولادنا سبب انحرافهم، بعدنا عن أولادنا سبب في تدهور دراساتهم وإبداعاتهم وتفوقاتهم في حياتهم. أسأل الله عز وجل أن يجعلنا أولادنا من النجباء. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نامت على كتف الآباء أعيننا، وما حصادهم إلا الذي زرعوا. يا واضعين على هذا الفؤاد يدا، يوصيكم الله، يوصيكم الله، يوصيكم الله في الأولاد فاستمعوا.